كوم estás؟ سمعتوا قبل كده عن قنديل البحر الصندوق؟ ده حيوان غريب وعجيب في البحر، شكله ساحر ومخيف في نفس الوقت. عايز اقول لكم ليه بقى. هو واحد من اخطر مخلوقات البحر، اللي بيميزه شكله الفريد، فجسمه شبه الصندوق كده وكأنه طاير تحت البحر. بس المفاجأة مش في شكله، المفاجأة في الاطراف الطويلة اللي بتكون مليانة سموم قوية جدا. يعني لو لمست طرف من الاطراف دي مش هتحس بالوجع فورا، لكن السم هينتشر في جسمك بسرعة وانت مش هتحس بيه على طول. ولو اتعرضت للسعة من القنديل ده، في بعض الحالات السم بتاعه ممكن يكون مميت لو مفيش علاج بسرعة. وهو غير عدواني على فكرة، لكن لو حس بالخطر هنا بقى تبدأ القصة المخيفة. ولو وصلت لهنا ما تنساش الاشتراك واللايك والشير، وطبعا تقول لي رأيك في كومنت وانت معدي.